اي الخوت، هذا هو ال bateau بالضبط اللي ضربت فيه انايا. هاد خونا هذا اللي كان ضارب في هاد الساسية راه ضارب قبل مني بشي 9 سنين هادي الخوت، وضارب في هاد البلاصة هادي، ونفس بالضبط البلاصة اللي ضارب فيها انايا هو ضارب فيها تما، كاين غير انا في الجنب اليمين هنايا هو ليا. المهم الخوت، انا ما عرفتش كيفاش البوليس national حتى عرفوه كاين تما كاين وجاي ال bateau كيبلاصي وهما كيصوروا فيه. كيفاش ال plan والله ما عرفت بالله، واش شافوه في المغرب وريكلاموه لاسبانيا، ريكلاموه على اساس راه كاين واحد خينا تحت، كاين تحت في ال bateau. ما عرفتش كيفاش ال plan الخوت وتيصوروا، انا راه ما شافونيش كاع. المهم الخوت، ما كنصحش الدراري يديروا بحال هكا، لان الخوت هادشي راه خطير جدا، راه الموت بعينيها. ما تنساوش شي like، شي commentaire، وبارطاجيو الفيديو الخوت باش كلشي يتستافد ان شاء الله. المهم نخليكم نعاودو كاع التفاصيل ديال ال bateau اللي كنت شاد فيه. ها فين مخشي الخوت. هذه هي البلاصة الخوت بالضبط في كنت ضارب. انا ضربت على جنبكم اليمين، من على جنب اليمين من هنا الخوت، هو ضارب على جنب اليسار. شوفوا الخوت جيت الموتور وشوف الكومبريسورات كي دايرين، هذاك الشيء غادي على starter الخوت، راه حتى الا بنادم مشى طاح الله يرحمه الخوت. المهم انا نقول لكم البلاصة اللي كنت شاد فيها والبلاصه فينا بالضبط الخوت. هنايا كنت جالس فوق التيوات، فوق هذاك التيوات اللي كتبان لكم الخوت، شاد تما كاين بالضبط هو البلاصة اللي كنت مريح فيها. غنعطي لكم السهم تما فين كنت حاط المصاط تما كاين الخوت. ها البلاصة الخوت اللي كنت شاد في الحديدة، غتبان لكم بحال ال tuyau هنايا الخوت، وتما فين كنت حاط الحوايج رابطهم الخوت، وشاد هنا عاوتاني على جنبكم اليمين غيبان لكم واحد ال tuyau راه هو عاوتاني كنت شاد هنايا ويدي من هنايا باش ما نطيحش الخوت، حيت الخوت كان غادي بواحد السرعة حيت هذا راه كيجري هاد ال bateau الخوت. ها البلاصة الخوت كنت حاط فيها الحوايج. المهم الخوت شي حاجة خيال علمي الخوت، كاين جوج كومبريسورات وموتور وسطاني، ها هو ندورو لكم بعلامة حمراء الخوت. هاد العلامة الحمراء الخوت راه كيخرج واحد الجهد منو بالماء الخوت، الا مشى حتى بنادم طاح من ال compresseur وضربك بهذاك الجهد الخوت راه يقدر يشتك بهذاك الجهد ديالو الخوت، راه شي حاجة راه الموت الاخر الخوت. المهم الخوت هي الخرجه كنت خارجه من طنجه، نتوما تشوفوها، هذه هي الخرجه الخوت ديال طنجه. ها هو ال bateau كان غادي بشوية الخوت، هذه الخرجه هي فاش كنت نصور الخوت في ال bateau كان غادي بشوية. une fois دار الخوت هو يجهد الخوت، ما بقيت فاهم والو هذاك الساعة الخوت، وليت كنشهد وغادي الطريق كاملة كنقول اشهد لا اله الا الله وان محمد رسول الله الخوت. اللي شي حاجة ما عمرني شتا الخوت حتى شتا في هذيك اللحظة اللي جالس في ال bateau الخوت. المهم الخوت خليكم مع الفيديو. المهم نوريكم الدخلة ديال طريفه الخوت فاش وصلت، وكان طاح ليا شي حوايج في الراس الخوت، كان تيقول لي راسي ونزل ونزل نزل باش نخرج من البلايا الخوت، كنت غنكحلها. جاب الله بقيت جالس الخوت هنا الخوت. فاش كان وصل ال bateau الطريف هذه الدخلة ديالو الخوت، اقسم بالله هذه راه ما كانش في اخباركم الخوت، راه كنت ناوي الخوت. غنزل من ال bateau، غنتلاح، فهمتي، غنتلاح الخوت باش نخرج من تماكين ونخرج la plage. قوة الخلعة الخوت، ما قدرتش الخوت نتلاح، اقسم بالله حتى بلاصة ال bateau في هاد البلاصة بالضبط هي اللي عطاها لكم الخوت. هنا فين وقف الخوت ال bateau، من هنا خرجت الخوت، هنا فين كنت واقف، ها الكوميسارية. نزلت الخوت من ال bateau وانا نعوم من هاد البلاصة اللي عندها نفس البلاصة الخوت ديال هاد الراجل هذا، وطلعت من هنا لديك الصخرة الخوت، وطلعت شنو الخوت دار مني السمك من ودني الخوت، وانا نوقف في هاد البلاصة اللي نوريكم قدامي. جيت حديدة دابا شدوني الصنارة ما شافونيش، بقيت واقف شي نص ساعة عاد باش جاو عندي. المهم كما تتشوفوا ها هي البلاصة الحديدة هنايا، هاد الحديدة ها هي بالضبط، انا نوريها لكم. صافي بقيت واقف الخوت تما كاين، بقيت واقف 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 شي نص ساعة الخوت عاد باش جاو عندي. جاو عاد بداو تيقولوا لي انت كيفاش جيتي وكذا وهادي، انا قلت لهم انا جيت في ال bateau، قلت لهم هذا نيت، واخا انا كنهضرش بالاسبانيول الخوت، ولكن المهم كتسلك راسك باي طريقه الخوت. المهم ما تنساوش شي like، شي commentaire، وبارطاجيو الفيديو، وبارطاجيو مع العشرين باش بنادم يستافد، باش بنادم يعرف، وما ديروش بحال هادشي الخوت، لان راه فيه خطر الخوت. انا راه متى جيت عاد وعيت الخوت، بقيت نقول اش درت. صافي الخوت قلت لكم عاد وعيت، وليت نقول راسي اش درت، داكشي داز عندي بحال شي حلمه الخوت، شي حلمه غمت راسي ولا ما عرفت شي فيلم ديال الرعب، ورجعت الحياة حياة اخرى. وحق الله الخوت. والخوت ما تنساوش شي like، شي commentaire، نتوما تماكين، وخليو لي شي commentaire الخوت، وقولوا لي شنو علاش نهضر الخوت، شي حاجة ديال كيفاش تسوي الوضعية هنا ديال الوراق هنا في اوروبا، ولا المهم اي حاجة سولوني في commentaire خليوها لي الخوت، انا راه غنجاوب ولا غندير عليها فيديو ان شاء الله. وبيس ليكم، وما تنساوش شي like، شي commentaire، وراكم تماكين، والعز بكم الخوت.